مثل الايام السود، وان كان انا ما احب اعيدها، لكن هيك للذكرى، ان الذكرى تنفع المؤمنين. بالنسبة لل 2006 طبعا الدمار اللي مر بينا والفتن الطائفيه، عند صديقه ايام الجامعة عمر من اهل الاعظميه، فكنا نتراسل انا وياه، انا اقول له لا تجي مناطق ساخنه، هو يقول لي لا تدخل لا تفوت على صليخ. كتبت له ابيات، هي قصيدة طويلة بس اقرا ابيات. قلت له الله لا ينطيهم الحرمون منك، وصارت شوفتك صعبة علي، علي ممنوع اوصل اني يمك، بفيزة سفر صارت العظميه، بنوا حاجز حقد بيني وبينك، ناس اغراب شعلت فتن هي، لا ذنبك ولا ذنب ترى صار، ناس اللي دخلت بين اجنبية، جسر بيني وبينك رابط الروح، بخت نعمان ويا الكاظمية. قصيدة طويلة، نقد تفتيش خلوا بين القلوب، وصدق موتتنا صارت على الهوية. اي يقول الفضل والاعظمية كان سني، الفضل والاعظمية كان سني، عشت سنتين بيهن، كان سني صديق قبال بيتي، كان سني نزور حسين انا ويا سوية. هاي اكو ابيات تقول عمر تيهيته وضاع سني، ضاع عمري، عمر تيهيته وضاع سني، كبرت وطاح من قدام سني، شيعي وكيف احبك صرت سني وتيهت الخمس والمرجعية. والله.